السلام عليكم. اللي ما يعرفنيش انا كريم، شغال كده اونلاين بقالي 9 شهور. هكلمكم عن الاونلاين بيزنس شويه. انا شغال ايه؟ المفروض يعني تعمل يعني الاونلاين بيزنس دوت، هل هو صح ولا لا؟ هل بيجيب فلوس ولا لا؟ اما ده انا شغال في الاي باي، خصوصا دروب شيبينج. هشرح لكم ده عباره عن إيه الاونلاين بيزنس عامه. ايوه موجود، تعرف تعمل منه فلوس، ويتقسم لنوعين. نوع هتحط فيه وقت كتير، وده اللي هتعمل منه باسيف انكم. والنوع التاني هتشتغل بالساعة، اللي هو زي فريلانسنج. ايا كان بقى، هو اب وورك، تشتغل على اب وورك، تشتغل على فايفر، تقدم خدمات من الاخر يعني. سواء كنت النوع التاني دوت لازم يبقى عندك فيه موهبة، لازم تنميها، سواء كانت فيديو اديتنج او فوتو اديتنج او ايا كان بقى. النوع الاولاني بقى اللي هو الباسيف انكم، مش بيبقى باسيف في ساعتها، ده لازم تحط له وقت على الاقل 5 6 شهور. ده مش هتاخد منه بالساعه، ده انت هتحط وقت ومجهود ومش هتاخد عائد. يعني لو انت عايز حاجه سريعه تشتغل بالساعه، في ده موجود، بس برضه لازم يبقى عندك موهبه. انما التاني هتحط 4 5 6 شهور عشان تلاقي عائد بعد كده، بس العائد بتاعه هيبقى اكبر من ان انت تشتغل بالساعه، ومش هتبقى مربوط ان انت تحط بعد كده ال6 7 10 ساعات اللي بتحطهم يوميا في الشغلانة دي. عشان بعد كده هتعرف تشغل معاك تيم، هتبني تيم كويس، هتعرف تخلي البيزنس دوت يبقى اوتوميتد شوية، ما تعرف يعني ما تقعدش تحط عليه وقت كتير. بس ده مش سهل، عشان كده الناس مش كتير قوي اللي بينجحوا فيه بسبب كده. هل تعرف تعمل منه ارقام؟ تعرف تعمل منه ارقام. هحط انا في الثامنيل، شوف هتشوف الرقم ده، رقم مبيعات اخر شهرين. تمام، الرقم ده قل شوية مش مشكلة، زاد شوية أفضل يعني. الأرقام دي مبيعات غير الأرباح بتبقى نسبة ما بين 10 ل 15%. ده غير، والشال من الأرباح دي الإكسبنسز اللي يعني السوفت ويرز اللي بتستخدمها عشان تشغل البيزنس دوت. الناس اللي بتبقى شغالة معاك ليها مرتبات شهريا، بيبقى مطلوب منك بعد كده عشان توصل للأرقام دي لازم تحط مبلغ شهريا. يعني لازم تدفع، أنا مثلا تدفع من 1000 ل 1500 دولار شهريا. دول لازم تدفعهم بس عشان تمشي البيزنس، عشان تدفع مرتبات الناس اللي شغالة معاك، عشان تدفع ثمن اشتراك السوفت وير الشهرية دي. فانت لازم تدفع في الحاجة عشان تاخد عائد منها. طبعا مش لازم تدفع الارقام دي في الاول كبداية، انت الارقام تبقى صغيرة، تدفع حاجات صغيرة خالص. البيزنس اللي انا شغال فيه ده اللي هو عامة الاي بي، البيزنس دوت سهل البدء فيه بالنسبة لراس المال، مش محتاج راس مال كبير بالنسبة حتى لأرض الواقع. يعني انت لو فكرت تفتح في مشروع في أرض الواقع، عايزين على الأقل ربع مليون. ده الكلام دوت جنيه، يعني انت بتتكلم على الأقل عايز برضو من 15 ل 20 ألف دولار عشان بس تبدأ مشروع على أرض الواقع. حاجة زي الإي باي ديت ممكن تبدأ، أنا بدأتها ب 200 دولار، فده حاجة بسيطة. تمام، هشرح لكم ده عبارة عن إيه، بس بخليه للآخر عشان أشرح لكم عامة أصلا إيه اللي أنت تخش له، إيه الأونلاين بيزنس ده أصلا يعني. عشان هو أنواعه كتيرة، وطبعا لو أنت واحد مبتدئ لسه داخل شايف الفيديو ده وشايف المجال مش عارف تبدأ إيه، قاعد تايه، كلنا كنا تايهين في الأول. بتبقى قاعد شايف ده ناس بتعمل 100 دولار على فايفر، 100 دولار على ابورك، 100 دولار مش من عارفه ايه. كل موقع دول بينجح. النوع التاني اللي هو الباسيف انكم ليه انواع كتير قوي، وده اللي الناس تايهه فيه. سواء كان اي بي اي، سواء كان امازون، تعمل برايفت ليبل المنتجات بتاعتك، سواء كنت شوبيفاي تقعد تعمل ويب سايت لنفسك تجيب له ترافيك. في ناس كتير قوي منتشره على اليوتيوب تشرح لك المجالات دي، وبتقول لك خش، سواء كان الافليات. كل الكلام دوت تمام، كل الكلام ده بيعمل فلوس، كل الكلام دوت كويس وباسيف انكم، بس مش بالسهوله ديت كأنت مبتدئ. لازم تحط في كل الكلام ده مجهود، وفي اللي منه لازم تحط منه فلوس. اللي بيشرح لك شوبيفاي مش هيقول لك إيه انت المفروض تحط كام، يعني المفروض تبدا من 500 ل 1000 دولار بس عشان تبدا في شوبيفاي كويس. غير انت لازم تبني براند، مش تبني موقع تاخد منه منتجين وتحطه. دي حاجه. امازون عشان تعمل منتج لنفسك، عشان تبني منتج لنفسك لازم تدفع فلوس. بنتكلم في على الاقل عشان تبني براند صح ومنتج صح من 1500 دولار ل 3000 دولار. ده الرينج كويس عشان تبدا في برايفت ليبل. طبعا الكلام ده كله في ناس ممكن ما تبقاش عارفاه بسبب ان لسه جديده على الموضوع ده اصلا كله، بس في ناس تانية هتبقى فاهمه اللي انا بقوله، فيبقوا عارفين ان المفروض الحاجات ديت تبدا تحط فيها فلوس. حاجه زي الاي بي، انت بتبيع حاجات مش بتشتريها. فاهمكوا ازاي؟ يعني مثلا انت بتبقى ريسيلر من الاخر،
بتاخد منتج من ويب سايت تاني، او من لو عندك سبلاير في اليو اس، لو عندك شركة او واحد بيبيع منتجات، فانت بتاخد المنتج ده منه وبتعمل له ريسيل، بتبيعه على اي باي وما بتشتريش المنتج. لما يتباع من عندك على اي باي بتروح تشتريه من السبلاير دوت، ايا كان هو ايه بقى، سواء كان موقع، سواء كان الموقع دوت امازون او وول مارت. دول محلات، امازون دوت براند ده اللي في امريكا، وول مارت ده سلسله محلات في امريكا، بيبيعوا برضه منتجات كتيره، بتعرف تاخد منهم المنتجات دي وتعمل لها ريسيل على اي باي. هتقول لي طب ليه ما بيروحوش يشتروا من الحاجات دي؟ هقول لك انت دلوقتي ليه بتروح تشتري من البراندات، ليه بتروح تشتري من المحل ده وما تشتريش من المحل ده؟ فهمت؟ كل واحد ليه سوقه. اي باي عندها قاعده مشترين كبيره قوي، دي مش هتقدر توفرها لو انت عندك الويب سايت بتاعك لوحدك. لو انت عامل ويب سايت لوحدك بتبيع عليه منتجات، حتى مش برضه دروب شيبنج وكل حاجه، بس بتبيع عليه من غير ترافيك، من غير ناس ما بتشتري، هتدفع كتير قوي عشان تخلي الناس دي تيجي تشتري من عندك. ده غير طبعا اللي لازم يبقى عندك ويب سايت متأسس صح، سياسة الدفع صح، لازم يبقى كل حاجة باينة بروفيشنال، عشان اللي يخش ده ما يخشش على ويب سايت يلاقي أي كلام فما يشتريش، يقول ده شكله شاكك في نفسه فيطلع من الويب سايت. اي بي بتوفر لك كل الكلام ده. امازون كمان نفس النظام، امازون كمان تعرف تبيع عليها وتعرف تعمل نفس طريقة البيزنس دوت، وارقامها كبيرة كمان. يعني مثلا اي بي قاعدة المشترين اللي عندها دي كلها امازون 10 اضعافهم، يعني فاهمين؟ فالارقام غبيه قوي اللي ممكن تجيبها على امازون، بس اصعب من اي بي بكتير قوي عشان تبدا على امازون. تمام؟ فاي مبتدئ انا بنصحه، لو انت لسه داخل على اونلاين بيزنس مش عارف هو شغال ولا لا، او ازاي تعمل منه فلوس، ابدا باي باي وجرب. شوف، هتحط مجهود في الاول طبعا، ده اساسي يا جدعان. مش هتلاقي عائد من اول شهر، ممكن تلاقي عائد من اول شهر لو بدات صح. وانا هشارك على القناه اكونت لسه عامله من اسبوع، ازاي يعمل له سكيل من 0 ل 1000 بروفيت في اقصر وقت. يعني زي ما تيجي بقى ايه، ازاي يتعمل، هوصل لها امتى. تمام؟ وديت بمبيعات، يعني احاول اوصل بالمبيعات دي ل 10000 مبيعات في الشهر. تمام؟ لازم تنزل منتجات، البيزنس دوت لازم تحط منتجات على الستور بتاعك، تعمل ستور على اي باي تنزل عليه منتجات. المنتجات دي لما بتتباع من عندك بتروح تشتريها، بس في عقبات كتير هتقابلها في الاول، منها سياسات الدفع زي الباي بال، ازاي يعني تعمل اكتيفيشن ليه، ازاي تسحب فلوسك منه. الحاجات دي كلها امرها سهل. يعني لو لقيت على اليوتيوب، دورت على اليوتيوب، دخلت على الجروب اللي احنا هتلاقي جروب في الديسكريبشن تحت، ده الجروب اللي انا ماسكه ومعايا تيم وفي ناس كتير بتساعد فيه، هتلاقي كل حاجه مشروحه برضه على الجروب. ازاي تعمل اكتيفيت للباي بال، ازاي تسحب فلوسك من بايونير، ازاي تعمل بايونير دوت بنك بيبقى موجود في امريكا، ده بنك افتراضي مش بنك حقيقي، بيديلك اكونتنج نمبر، وبيديك اكونتنج نمبر بتربط بيه الباي بال، ساعتها تعرف تسحب فلوسك من على الباي بال، تسحبها سواء كان بقى بيدوك كمان بيبعتوا لك ماستر كارد تعرف تسحب بيها من اي اي تي ام في العالم، او تحول على البنك بتاعك على طول المحل ايا كان فهو في انهي دوله. كل ده بايونير، ليه عموله بسيطه قوي حوالي 2%، دي سهله خالص. تمام؟ بس في الاول انت مش هتعرف تاخد فلوسك دي. يعني مثلا لما المنتج هيتباع من عندك على اي باي، انت هتقول طب انا دلوقتي هشتري المشتري منين؟ انت في الاول انت المفروض اصلا ان انت تاخد الفلوس بتاعتك عادي، بس في اول شهرين بيبقى في ليميت على الاكونت بتاعك عشان لسه مش عارفين انت بايع موثوق ولا لا، هيخلوا فلوسك دي اللي انت هتسحبها هيخلوها على الهولد لمده 21 يوم. يعني انت مش هتقدر تسحبها على حسابك في البايونير غير لمده 21 يوم، لحد ما تشحن المنتج او توصله للمشتري. اول ما يوصل المشتري بتاع ديها ب3 ايام هتعرف تسحب فلوسك. الكلام ده في الاول كان اصعب من كده، يعني انا لما بدات من 9 شهور كان الموضوع دوت مش موجود، كان موضوع الهولد دوت 30 يوم وعلى طول مش 21 يوم ودائم. دلوقتي في البي اكونتات الباي بال الجديده اللي بتتعمل بسيطه فيها النظام الهولد 21 يوم دوت، وده هولد سهل لو انت هتبدا فيه في اول 60 يوم، يعني حاجه بسيطه. مش امشي بس اعمل ستور، اتعرف على المنتجات، نزل بس اول منتج اول ما تبدا، ومع الوقت مع اول مبيعها قدامك شهرين، الشهرين دول ترتب فيهم نفسك وتنزل فيهم حاجتك. ومش لازم كمان الموضوع ده على فكره يقعد 60 يوم، تعرف توصل له قبل كده بكتير. يعني انا عملت اكونت جديد، الهولد ده اتشال في خلال شهر، اقل من شهر كمان، والفلوس بقى بتجي لي دايركت على طول. تمام؟ فحاجه زي دي انت مشكلتك في الكاش فلو، لو اللي انت تشتري المنتجات بتاعتك للمشتري وانت لسه ما خدتش فلوسك، الفلوس المشتري اللي هي فلوس المبيع ذات نفسها،
هتعمل ايه؟ لازم يبقى معاك راس مال في الاول، مش عشان هتحطه ومش عارف هو هيجي ولا لا. الفلوس كده كده هتبقى موجوده عندك في الباي بال، بس الفكره اللي انت مش هتعرف تسحبها. فانت لازم يبقى عندك راس مال عشان تشتري المنتج ده لحد ما تسحب فلوسك. لما انا قلت 200 دولار راس مال، 200 دولار دول مش حطيتهم كده وخلاص وما خدتهمش، لا ده دول كانوا فلوس موجوده برضو انا كسبتها بس محطوطه في الباي بال، ما اقدرش اسحبها لمده شهر. عشان كده ده الراس مال اللي بدات بيه. طول ما انت راس مالك اعلى طول ما انت هتعرف تبدا اسرع في البيزنس، بسبب ان راس المال بتاعك هتعرف تشتري اكتر بالمشترين وفلوسك هتبقى لسه على الهولد. ده هيسهل عليك الكاش فلو بتاعك، هيسهل عليك اللي انت تنزل منتجات اكتر، تبيع منتجات اغلى. بس لو انت مش معاك راس مال كبير او يعني مثلا اقل من 200 دولار ولا حاجه، ما تنزلش منتجات عامله 50 60 دولار. ساعتها لما هتتباع من عندك انت هتعمل ايه؟ مش هتعرف تشتريها. او مثلا اتباعت وشحنتها واشتريتها بعد في اول اسبوع، اول اسبوع راس مالك خلص، مبيعاتك خلص. افرض انت بعت بقى تاني اسبوع تالت اسبوع وانت لسه ما سحبتش فلوسك الاولانيه، هتعمل ايه؟ ساعتها هيحصل مشاكل. فانت حاول تبدا صح. ان شاء الله هحاول اشرح الكلام دوت ببساطه شويه، مش هشرح الحاجات البسيطه زي ازاي تعمل اكونت على الاي بي اي، ازاي تعمل اكونت بيبال، ازاي تربطهم ببعض. الحاجات دي هتلاقوها كتير قوي على اليوتيوب، كتير قوي شارحها. بس انك ازاي تبيع، ازاي تعمل سكيل للبيزنس، ازاي يعني تجيب فلوس اصلا من البيزنس دوت، دي مفيش حد شارحها قد كده في العرب. مفيش حد بيشارك الارقام دي في العرب. الاجانب ممكن تلاقوا منهم قليلين قوي اللي بيشرحوها. فاللي لو معاه لغه، اللي معاه لغه يا ريت يتابع برضه الاجانب عشان بيشرحوا حاجات كويسه مجانا على اليوتيوب. طبعا في الحاجات الاعلى بيبقى عليها كورسات بالنسبه لهم، بس تعرف تاخد منهم معلومات كويسه قوي مش هتعرف تلاقيها في العرب. تمام. ده هيبقى اول فيديو كده تعريفيا. في فيديوهين منزلهم على القناه اللي فاتت، عامل انترفيو مع واحد اجنبي وانترفيو تاني او لايف تاني كان مع واحد اجنبي تاني. الاثنين دول شغالين على نفس البيزنس ده. عايزين تروحوا تشوفوهم اتفضلوا. ان شاء الله نكمل ونبدا حاجه كويسه في القناه ديت، وهحاول اشرح على قد ما اقدر حاجه تفيد الناس. فعشان كده مش هشرح لكم حاجات زي النقرات، ازاي تعمل فلوس من اد كليكس وتاخد سنتات والكلام ده. الحاجات ده مش بيزنس، ده مش اونلاين بيزنس. دي حاجات انت هتلاقيها هتقول انت عايز تعمل 10 دولار 5 دولار، الحاجات البسيطه دي. ايوه ماشي تعرف تعملهم في مواقع، بس ده مرهق وبتضيع عليه وقت كتير ومش حاجه يعني. ده مش ده البيزنس الاونلاين. الاونلاين بيزنس انت تحط فيه وقت وتحط فيه مجهود وهتلاقي العائد اكتر بكتير لما انت هتحطه في ارض الواقع. لما انت اخرك كبيرك لما هتشتغل في ارض الواقع هتاخد مرتب كام انتوا عارفين. فلما هتحط نفس الوقت ده في حاجه تانية على الاونلاين، ايا كان بقى الوقت اللي هتدفعه، يعني مثلا اختار 6 شهور، 6 شهور دول حطهم في بيزنس معين بس اونلاين ايا كان هو ايه. كلهم شغالين يا جدعان، بس شوفوا الاول اليوتيوبرز، شوفوا الناس بتشاركوا بارقام البيزنس ده شغال ولا لا. لو شغال وما دام في حد تاني بيعمل منه فلوس يبقى انت تقدر تعمل منه فلوس. لو ما عملتش فلوس يبقى مش العيب مش في البيزنس. لما تقول شوبيفاي انا اشتغلت فيه وفشلت يبقى العيب مش في شوبيفاي. انا لو بدات في شوبيفاي وفشلت مش هقول العيب في شوبيفاي، العيب فيا عشان انا المفروض احط فلوس اكتر، المفروض اتعلم اكتر، المفروض احط وقت اكتر في البيزنس ده عشان انجحه. فهمتوا؟ فانتوا حطوا على الاقل 6 شهور في بيزنس واحد. بلاش تتشتتوا، بلاش تقول لي انا هبدا افيليت وهبدا شوبيفاي وهبدا سوشيال ميديا ماركتنج، هبدا كل الكلام ده في وقت واحد عشان انوع نفسي عشان يبقى عندي دخل من ده ودخل من ده ودخل من ده، عشان أأمن نفسي، عشان لو حاجة باظت أو حاجة ما اشتغلتش يبقى معايا 2 تانيين. لا أنت كده هتحط 30% في الوقت ده، 30% في الوقت ده، 30% في الوقت ده، ومش هتنجح في حاجة منهم. عشان لازم تحط 100% من وقتك في حاجة واحدة بس تعمل منها باسيف انكم، وبعد كده تقدر تشوف حاجات تانية تقدر تدخل منها فلوس. ما ده يعني لما هتتعمق أكتر في المجال وهتتعمق أكتر في الأونلاين بيزنس هتلاقي اللي فيه حاجات كتيرة أوي تعرف تعمل منها فلوس، حاجات كتيرة سواء كان زي اللي انا قلته كله في اول الفيديو. بس مش هينفع تشتغل فيهم كلهم في وقت واحد. يعني انا ما اقدرش مثلا اشتغل في افلييت ولا امازون ولا كل الكلام ده واقدر اركز في دوت وده وفي ده. ممكن اعمل بعد مده فلوس من ده وفلوس من ده وفلوس من ده، بس هتضيع وقت كتير قوي ومش هتنجح في حاجه منهم بسبب ان انت مشتت دماغك ومشتت تركيزك. فنقي حاجه واحده. انا تخصصي عشان ما افتيش في حاجات تانية هيبقى تخصصي في الاي بي. تمام. هقدر اشرح لكم اللي انتوا تعملوا منه فلوس. عوزتوا تجربوا حاجة تانية، لو أنا جربت حاجة تانية بعد كده هقدر أشاركها. تمام.
بس في قنوات تانية تقدر تشاركها في حاجات تانية. بس شوف الاول انت عايز ايه، عايز تشتغل بالساعه كفريلانسر، تشتغل بقى ايا كان الموهبه بتاعتك. واخر انا كنت ممكن كنت هبدا في ده في الاول، سواء كان ترانزليتور ولا رايتر ولا ايا كان الكلام ده كله. بس اخري كام؟ هشتغل 5 6 7 8 ساعات في اليوم، اخد $1.50 $2 ساعات. لما هتعلى اكتر ويبقى عندك هيستوري كويس في الموقع، سواء كان فايفر ولا ابورك، وخلاص بقى عندك ناس اديتك ايدك كويس، ممكن الريتنج بتاعك يعلى، تاخد $3 في الساعه، $5 في الساعه. ده كويس قوي بالنسبه لنا احنا. انت لو بتتكلم في $5 في الساعه، لما يتحولوا في 8 ساعات في الناتج المحلي، شوف يوميتك كام. بس اسمك برضه بتشتغل بيوميه. فهمت الفكره؟ كبيرك قوي لما هتعلى في بيزنس زي اللي بالساعه ده، هتعلى $5 $6 في الساعه. بس مش سكيلابل. انما حاجه زي الماركتنج سكيلابل قوي. تمام. حاجه اللي انت تبني سوشيال ميديا ماركتنج او سوشيال ميديا شركه تسويقيه كبيره، ده تقدر تعمل منه سكيل للبيزنس. بس في الاول لازم تحط وقت كتير وتدفع فلوس كتير على التجريب، وتدفع فلوس كتير عشان تلم خبره في المجال، وعشان هتجرب في حملات وتفشل. ففي انواع كتير من البيزنس وكلها شغاله وكلها باسيف. بس الفكره ان انت تنقي حاجه واحده، دي اهم حاجه. فشكرا ان انتوا اتفرجتوا على الفيديو، وسلام.